خوت زينين راه معايا الصحراوي ورحنا جايين واحد السيد ابلاتي يا وليد بلاتي وغادي نديرو واحد التجربه على ولاد وجده واحد مول العصير غادي نمشيو عنده انت شوف غادي كيوصل هو وقف الفيديو غادي نمشي عنده ملي غادي نهضر معاه وانت يصور بلا فرشه حيت وقف على جنبنا وصور مرحبا غنشوفو وجدة واش فيهم شي كرم ولا والو رحنا قلب صور الامور الشيطان يعني. السلام عليكم كده خويا ياك الله يحفظك لاباس شحال الكاس ديال العصير هاك 15 درهم مالي هاد الشيء عندي واحد جوج تشينات الله يحفظك عصرهم لله يحفظ الشوابك راهم شاطوني الله يحفظ والدي راهم شاطو جبتهم باش نتغداو اعصرهم لي ونعطيك تا درهم ولدي جاي ناكل انا باغي نشرب ما نشربش العصير عصرهم لي عصرهم لي بدرهم باغي نشرب خاطري العصير باغي ندير شي تصويره باغي تصور تصور مرحبا بك تصور كاس عصير باه راه ما تصورش بهم هادو راه ما تاكلهمش حتى ما نعرف راه بنينه ما تاكلش حاشا حاشا رحمه الله ما تاكلش ايوا خو انا درويش هذا واش صاحبي هذا وكتصلي له الكاس على حساب الله يخليك عليك بدينا بغينا نعصروا هذا قالوا لنا الزمان قهر موت لا انا قلت لك ها هو نعطيو لخويا بغيت كما تسعف ما والو الا غدير عليا تعطيني بارده بارده راه دايره بجدراهم انا انا قلت لك تحلي هادو ما تعصروش سمح لي بزاف انا نمشي تعطيني كاس ولا تعطيني كاس عطيني ما بغيتش نمشي والله ما عرفت اش غادي ندير معك شفيتك لا اله الا الله صافي غير هادوك الشحبات صافي حصل لي غير هادوك نزيد صافي لا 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 ما عليك هنا يا لا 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 ما عليك شوف الله نشربهم غير باش شحال ما عصرته وشربته في البلاص يبقى ناتوري الله يخلف عليك ما عليك لا لا والله والو لا والله والو لا ناس الكارع والله والو صاحبي والله ما نزيدها والله او يا ما تطلقيش التشينات هما زادو التشينات قريبة لعين معانا شي دعوت راح تا تشرب الى ما مت شينا كل يوم نجي عندك هنا شنو هما هادو كيتسخف ولا شنو هما ليه ولا ليه كنا معك واحد الفيديو بلا نسي ولاد وجدة والله ها هو الدري بيح العاصير الله الخوت مرحبا خلاو لنا دعموا لنا عمي رشيد خلاو لنا فيه مرحبا بكم عنده ودري زوين ويبيع هذاك الشيء ما يدير له يبرا ما يعمرو بالبرود وما يعمرو بالماء كان اللي كيعمرو بالماء هنا ويعصر لك شي تخرج لك كاس ديال 5 دراهم ولا 10 دراهم هذا يبيع القابض صافي الخوت ها هو البلاصة وريهم راه حنا سوق طنجة القديم راه انفاس سوق طنجة انفاس الباركينغ الجديد ومرحبا بكم تا هو راه درويش وباغي يعيش الله يحفظكم